Bonjour, j'espère que vous allez bien et bienvenue dans cette nouvelle vidéo de la nouvelle playlist Découvrir une application dans quelques minutes. Si vous êtes nouveau avec nous, IMS est une chaîne médicale qui donne des cours médicaux et des conseils pour devenir des étudiants équilibrés. L'application d'aujourd'hui c'est Anki ou Anki, c'est un service disponible sur mobile iPhone et Android et sur PC. Moi personnellement je l'utilise depuis un bon moment, depuis 2 années, surtout l'année passée. J'avais un très grand problème de mémorisation, donc je me suis tombée dans l'obligation de chercher n'importe quel moyen, n'importe quel outil qui peut m'aider à apprendre plus facilement. Donc حوست بزاف لقيت واحد السيستم يهضروا عليه بزاف يوتيوبر سيتي لي فلاش كاردز اي زعما شاهد فلاش كاردز هما شفتو بكري كنا نلعبوا الكارطه وكاع هذوك الكارطه كان فيها دان كوتي ولا الريكتو تاعها نلقاو اون كيسيون والفيرسو نلقاو لا ريبونس وهذوك لي كيسيون نلقاو روحنا بالوقت حافظينهم ميم تكون اون انفورماسيون كانوا دي انفورماسيون inutiles بزاف باغ اكزومبل لا دات دو نيسونس دان جوور ولا بصح ايتو فاني كنا نعقلوا لانفورماسيون او ميم طون ما نحسوش روحنا بلي هكا نحفظوا de façon douloureuse. Donc j'ai commencé à faire des flashcards بيدي en couleur. Je vous montre quelques exemples هنايا. C'est vrai كانت حاجه فاني ما كنتش نحس روحي بلي ندير في حاجه بينيبل وكنت نحفظ غاية اكسيتيرا مي لو بروبليم تاعهم سي كانوا يدو وقت بزاف قادر ان كور يدير لي بلوس دو 2 jours سيتي انورم دونك لقيت روحي اوبليجي باش نحبسهم ونحوس على اون اوتر التيرناتيف كونتينيو ا شيرشي ولقيت انكي بون هذه هي لابليكاسيون دوجوردي انكي سي لو ميم برينسيپ سي البرينسيپ تاع فلاش كاردز مي الحاجه الزياده سي كو دي لا ريبيتيسيون اسباسي وهي تفكرنا بلا ريبيتيسيون اسباسي دونك ماشي حنايا اللي خاصنا نتفكروا وينتا ولا نديروها في لو بلان بلي عندي اليوم هذاك لو كور ندير لها لا ريبيتيسيون اسباسي هي تفكرنا دونك الا ما تعرفوش لا ريبيتيسيون اسباسي نخلي لكم لو لين تاع لا فيديو كومون ميموريزي مون كور اللي هضرنا فيها على ريبيتيسيون اسباسي وهضرنا على لا كورب دو لوبلي ما غاديش باش نخدم هادو لي فلاش كارد ما غاديش جو ديسين با سور بابي ولا ما نكتبش سور بابي غير سور فون ولا سور بيسي والحمد لله عاونتني بزاف. Alors je vous montre comment ça marche. Là on est sur l'application كيما راكم تشوفوا كاين بزاف تاع لي دوسي هاد لي دوسي انا اللي خدمتهم وراكم تشوفوا بلي هادو سو سون لي كور تاع 3e année surtout des fois كنت ندير ان موديول كيما هنا ندير غاسترو هادي غاسترو كاع les informations اللي كنت نحس روحي بالك ننساهم. لا ديفيرونس بين العام اللي فات والسنه سي كو العام اللي فات كنت ندير لو كور اونتيي كاع نديرها اون فلاش كارد باسكو ما كنتش نعرف نحفظ. هاد العام لا راني ندير غير لانفورماسيون اللي نحس روحي ننساها مش عارفه كيما بيريود دانكوباسيون تاع اون بكتيري ولا نخاف روحي ننساها ولا نتخلط بيناتهم هما اللي نديرهم هنايا از فلاش كاردز. اوكي دونك ندو ان اكزامبل لي زونتاجيك ندخل فيها هنايا تلقوا لا كيسيون اون ريكتو و لا ريبونس كون اون فيرسو دونك لا كيسيون تقول لا ميور فوا دادمينستراسيون بور لي زونفون دو باراسيتامول ايفي اونتاجيك هنايا انا اش ندير نقعد نخمم الا عرفت لا ريبونس حاجه مليحه الا ما عرفتش لا ريبونس اوكي دونك بعدا ندير شو انسر ونشوف دونك قالك بار فوا اورال اي نون سوبوزيتوار هاد لافورماسيون كنت عام فات داروها لي كنت عارفه روحي بلي غادي ننساها على بها درتها كوم فلاش كارد صح الا عرفت لا ريبونس بالخف هنا نقول بلي it was easy هذه البلو داكور هذا البوطون بلو it was easy دونك يسقسوني عليها على ابري 4 باش يسقسوني باسكو ديجا راني دايرتها من قبل الا عرفتها بصح جاتني واعره زعما it was hard هنايا غادي يعاودوها لي ابري 5 موا الا ما عرفتهاش كاع ندير هذه الغوج كان ابري 10 مينوت يعاودوها لي بون هادو الفلاش كارد ديجا اني خادمه بهم وخادمه بهم بزاف على بها شويه لي بيريود راهم كبار بصح الا كانت لا فورماسيون بور لا بروميير فوا راكم تحفظوها غادي يعاودها لك ابري 1 مينوت هنايا حاجه اللي خصنا نعرفوها بلي لابليكاسيون ما غاديش تخرج لي هي روحها دونك كل ما يكون عندي وقت شويه زياده كل ما نكون قاعد ندخل في لابليكاسيون وهما غادي يديروا لي فلاش كارد اللي في ذاك الوقت على بالهم باللي غادي نكون نسيتهم ويعاودوا يفكروني بيهم. اوكي دروك عرفنا كيفاش نخدموا بها كي يكونوا ديجا لي فلاش كارد خدمتهم كيفاش نخدموا هاد لي فلاش كارد سهله نجي هنايا في هاد لو بوطون غادي يجيني كرييت داك يعني ان نوفو دوسيي هنايا وندير الكور راني باغيته ولا لو موديول اللي راني باغيته فور اكزامبل ندير لاغاش اوكي
لاغاج ومتى هاي لاغاج وراهي في لو ار اي نزيد لها هنايا دي كارت اد وهنايا ندير لا كيسيون الاولى باغ اكزومبل لا بيريود دانكوباسيون مش عارفه بالخف المهم وهنايا في الباك فرونت كتبت لا كيسيون في الباك هنايا هما 40 جور اي نديرها اوكي. هذا مكان الخطره الجايه غادي تسقسيني ندخل لاغاج غادي دير لي بيريود دانكوباسيون انا نتفكرها الا عرفتها ات واز ايزي نقولها بلي ايزي 40 جور عرفتها بالخف ومادام ما تعاودش تسقسيني حتى شحال ديجا هنا قالت لي نو كاردز باسكو سي بون راني حافظتها. حاجه اخرى قادر ماشي توجور تكتبوهم بالك هذه تدي الوقت دونك vous pouvez هنايا تزيدوا ايميج تصوروا لو كور ولا هذيك لا بارتي ولا ديروها كوم ميمو فوكال هنايا ديروا سواء اد ايميج ولا اوديو كليب ولا ريكورد ولا سواء يكون عندكم انregistré déjà ولا تريكوردوه تما الميمو تاعكم فوالا. autre avantage تاعها هي puisqu'elle est disponible sur PC et sur phone تقدروا تحلوا لو ميم كونت يعني لو كونت هذا الايميل اللي حاله به sur phone نحل به sur PC وهكا لافورماسيون اللي غادي ناجوتيها في البي سي غادي تاجوتها لي من الفون دونك كاين لي جون اللي يطبلوا شويه sur phone باش يكتبوا هذوك لي انفورماسيون شويه ثقيله بصح sur PC يكتبوا بالخف ولا تقدروا ديروا ميم كوبي كولي من لو كور تاعكم اللي يكون ديجا عندكم sur PC دونك ديروا كوبي كولي تاع لي انفورماسيون تجيكم سهله ومن بعد كي تبغوا تفيريفيو ولا pour remémoriser l'information تخدموا بالفون الوقت اللي راكم باغيين ولا سيتوياسيون اللي تكونوا فيها قاعدين surtout exploiter le temps mort الوقت تاع الترونسبور ترام بوس باش عارفه تكونوا تقراو الطبيب ولا اي عفسات تكونوا تقراو فيها وما راكم ديروا فيها والو تجبدوا لابليكاسيون اوسي تخدموا بها اوسي. Voilà وصلنا à la fin de la vidéo ان شاء الله l'application d'aujourd'hui était utile ولا ça sera utile pour vous qui m'a été utile pour moi بزاف. N'oubliez pas de partager avec nous les applications préférées pour vous et de partager la vidéo avec vos amis. À bientôt, merci.